هاي خويا رمزي دخلها معايا، هيا هيا هيا. اسمح لي فمك بونجو. خلينا يا رمزي، حبس يا رمزي، حبس تيكو تاع باي على البيع. قاعد بين انت ليست دايرة حاله، جايب لي تيكو تاع باري. شحال هذا شحال؟ انا شريتو 600,000، حسبوه 200. اسمك شارقو انت. اما سرقوا ما هادو les vendeurs بعدا خداعين، بغيت واش دار ليه؟ والله ما نكذب. السلام عليكم. سلام خويا، مرحبا بك. صباح bébé. مثل العشاء الله يبارك. تفضل خو، واش خصك رفد؟ حانوت حانوتك خويا. هذا خوه. هذا دار 6.5، هذا جبت حبه برك، هبطتها حبه. هذا انت وابراهيموفيتش، حق الله غير انت وابراهيموفيتش راكم لابسين. صح هذا premier choix ولا deuxième؟ مسخر بي، انا ما نخدمش ترك شريكي، هذيك تاع لاشي، انا من البلاد ديالك، من بلادهم. قيسو قيسو حبيبي، قيسو يجي. شو هذا اخو؟ اوه لا لا، اسمح لي خويا بلا ما نشوف، حق ربي غير خاتم. يا مرايا هنا اخو. هذاك واش ما انت واقيلا نجيب واحد ليا، كي شتو فيك لازم نلبس واحد انا. ماشي يبان لي صغير. راه صغير يا اخو، هما يتلبسوا هكذا. يتلبسوا هكذا، ما نحبش واش يلبسوهم مطلصين. اي شت كي تمشي وحدك، غير الا جا ابراهيموفيتش للجزائر هذيك هاو معاك هو هكذا ومشى. الله غالب. ساعدني شوية اخو. شحال نقصلو هذا؟ روح والله غير كي جيت وليد حومه نرقليك. سيد قال لي حبه الاخرى انت اللي عندك. انت مريض على بالك، او داير حاله التريكو غاشي كاع وطلص به. والله. او داير له ال solde دوك هذيك 200,000 يعطيك واحد، شحال خلص؟ 700,000. انت مريض. والله ما نكذب. تريكو العليطه تاعو خرجت سبحان الله. زيد على لبسات، حبت حاجة وحده سالي. يا خو على سامي هذا كاع زعف خويا العزيز، تسمى انت وكان جيت في وقتنا حنا بكري غير تهبل، حنا شغل سنافر كاع هكذا كاع زروقه خو، كاع نحبوا نلبسوا كيف كيف. بكري. ايه الهزيه راك تتبسم. كاش حجيله ولا؟ هذه تصار هذه. راه نقدمو برك، انا عجبتني هذه القمجه، قمجه ما شاء الله à carreaux شابه، انا كرهت من كل رولي هذا يا عيني. وين نلقى هذا؟ يلا بوطه راهي في ال Monoprix دايرة حاله. اوه Monoprix هذيك تاع الطرفاني هذا. هذاك هو. بارك الله فيك خويا. تبارك. أوب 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 أوب. ها قول واش رايك؟ على تعاند ولا تحسد؟ ماما يا الله كللو. ما من دارك للو مصباح يشوف فيك، رد بالك عشاق الطاقة ما يتلاقى. هاي تصبح على خير. بشير. واش راك خويا ابراهيم؟ صباح عينك بيك يا فتاقه يا خو. والله القلب جاي كيما تاع الساعد. اي مادام هي la mode حنا خاوه لبسو كيف كيف، المهم حب حاجة نقية وماشي من ذيك الصاحب. هذيك هي، هذه عليها تصويره عاد الصور. نروحوا خو. دو فيها les souvenirs. هيا خويا. هيا خويا. يا حسرة بكري نحيك يا حبيبي. صح. معليش نقول لك حاجة، انتم مو كنتو تلبسوا normal وخفيف ظريف وما كاش الخدع، درك عباكش معناتها هاد ال problème تاع les vendeurs يبلعط fort، يجبدك هكذا ارواح وخص يحط يدو في المصحف ويقول لك هذه جاتك الله الله. عباكش يديروا؟ يجيك خاتم ها مع اللي انت beau gosse. يا داني والله رهايل هذا يا خو، بصح انا حبيت شوية déchiré la mode راك تعرف، هذا simple يا والله غير الاخراني حبيبي. هكا هذا واش كاين؟ يا دروازه كاين في ال dépôt. Ah bon كاين؟ نجيب الحبة. والله غير heureusement اقسم بالله غير البارح جبتهم من اسبانيا. أصيح. البيج كاع واش كاين خو؟ عطينا. سمير ادي ال cutter اديها، نحي لي هذاك الخيط اللي راهو يجيني الفوق، الخيط تاع ال rideau. هيا خلاص ساعة خو ساعة. يا سمير ساعة خو، السيد غير يستنى خو، واش درت؟ اخويا شوف الكوباك شولا. سيريبا. روعه. اسمع شحال la taille هذا سيدي يلبس 40. هذا 38. كيفاش نديرو؟ شنو هذا؟ شوف هيا جعدو. جعدو جعد. وجعتني هادو خو، شوف les pointures فوقها يا خو. اختي ولا غير داتك سينما اخويا العزيز. السينما خو انت في رجلي انا اللي نحس. سي تشوف لا فراس. يا نحل الفراش. سي شو سي. نلبس انا حاجة هكذا خو، انتوما غير تبيعوا يا. هاي داتك fort خويا العزيز، شحال شابه شوف. بلا فراش نجينا خو، شوف لنا. والله غير جاتك خاتم تطلق روحها ضربه. نتزوج انا خاتم، روح. هاي هاي جبنا. ولا هنا. حوس قمجاك تعرف. قمجه صبرت. شوف هذه la couleur. ماشي هذه مليحة يا. هذه شنو كي الله سبحان الله، هذه الاخرى جبت حبه برك. حبه؟ حق ربي غير حبه يا ما فيهاش les tailles. لا قيسها تجيك. ولا taille كتافك الله يبارك. خلاص شبيك والله غير حبه، صدقني بالله غير حبه. خلاص هاي روح قيسها. اوه هاي ليك خو جاتك سوا سوا. لا لا ماشي راني حسها شوية كبيرة عليها، ما كاش taille اللي صغيرة عليها. قلت لي الاخرى. ايه الاخرى جاب، اصبر اصبر، وقيلا جاب واحد صاحبي وحده كيما هادي ليه. ماشي خسارة فيك شريكي، نروح نجيبها لك. ماشي بصح تاع السيد. خويا انت عجبتني، تسالي client ديالي، عجبتني في القصران. دبر راسي دوك نعيط لك. فهمت ما كسرتش كاع معاه. والله غير ليكيديهم كاع. هاي يا كبير، شوف بعت ثلاث حبات صافي قعدوا لي 150 حبه، والله غير ليكيديهم، ما بعتهمش العام اللي فات نبيعهم هذا. يا لطيف يا لطيف، يحلف ويسخط على جال باش يبيع حاجة. هادي هي ال marketing، البيع والشراء. انا قريت marketing ما نكذبش عليكم، ما نشري training حره نلبسها حتى نكره، لان جات نستيكيها نبيعها اكثر من سومتها كاع. كيفاش هادي؟ واش غدير دادي؟ مسح training يا اخو تعرف. صح دادي حالا اللي تمسح فيها ارميها دادي ارميها. نرميها انت مريض تاع نبيعها اخو، هادي هي تجيب لي bon prix في الدالة. بدبالة كاع شو طيبة دادي، واش حتجيب واش حتبيعها؟ جي معايا عشية دلالة. هاي لك عمو حاجة شابه. صح اخويا حبيبي، هاي لك شوف. شحال دار دادي حبيبي؟ هادي عطاوني 900، خرج من الدار برك عطاوني 900 يا اخو. حره قديمة هادي خويا. كيف قديمة لبسها يا ربي زوج سوايع خو، والله يا ربي زوج سوايع. جاتني شوية صغيرة فاهم، هبطه كابا يا اخو. شو الكوبا كي تحكمها تملك خو. واش رايك؟ زوج سوايع برك هادي ماشية. ماشي. السلام عليكم. سلام صح اخو. شوف شحال عطاوك خو؟ عطاو لي 9 يا اخو. سليم هذه الكوبا. حبس سوا سوا نديها خويا. يا خويا خير. مليون تبيع لي. مليون السيد وقال لي مليون وقال. انا عطيته مليون واحد نديها. مليون و50 تبيع. يا خويا 12 نديها 12 c'est bon. صح يا بصحتك يا. صحيح. ايه ارمي عليا تشيب ياك 50 يا. هذا ما كان. مازال عندي هذيك الناصه شريك. normal ياك تعرف نجيبوها الدلالة نطلع لي السومه ونستيكي. هذه السومه تباش لاصق قديمة هذا. يا ودي يشرو يتباع والله غير زيد لي 50 زيد. ايه روح ساهل تحت في القهوة. كاين الله غير اقسم بالله غير البارح جيت مسطول. علاش بزاف. صح فطوركم وصحة رمضانكم ونحبكم كاع. دير شحيحة هنايا الله مصرف هنايا خوتنا. ريتو خويا. انا عجبتني هاد القمجه هادي à carreaux هايلة شاهبه. نعاودها. وعلاه هادي؟ واش عشق الثقة ما يتلاقى. سنافر كاع هكذا كاع زروقه يعني نلبسو كيف كيف. لازم حطبه راه. الله يسجيك حبيبي. اسمع واش نديرو؟